لماذا أنا هنا؟ سؤال عجيب يا رورو، سؤال عجيب، أريد أن زلمة، اقسم أسيء. بالله، شوف العشوائي يا حمودي، محترمين. تحبوا مسكمين أو؟ اه يا بادي. تحبوا اللؤلؤ أو؟ ما حميتوا شوية، تحبوش واحد راجل لو؟ شو اكل ابره اليوم يا حبيبي؟ إبرة، شو بك ملعقة. عادي، بس انا ممرضه يعني بالمشفى. قولوا الممرضة يا لال يا لال، هي تداوي في المرضى والعشوائي مجروح، هي تداوي في المرضى والعشوائي مجروح. قولوا لورو يا لال يا لال، عشوائي بنيت فتوالات ورورو هنايا. فيك ان شاء الله، بفوت ان شاء الله فيك يا وسخ. يمزح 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 معك. انني امزح معك يا ما صديقتي. تمزحش معي بهالاسلوب لو سمحت. اسمح لي اخويا سلوقي. لا لا يا منا، والله والله ما يشوفوك عنا اللي يفرموك فرم. حسن طز، هذا هو حسن طز تاع ابو معطي. وسخ. يا حسن طز. شكرا رورو، شكرا، سامحينا، نمزح. رورو سامحينا دوك الوجوه. حبايبي كل يا رورو الاحترام طز لنا لكم، واحدة. محترمين، بس هذا امشي امشي قودي، انا مشي محترم، امشي قودي. قص بده قص بيفتحوا لك. قودي امشي. نمزح نمزح. ولا احترم نفسك، تحكي معي عودي. باحترام. امشي. امشي اللي يمشيك ان شاء الله. امشي امشي ني ما امشي ني ما. حسبي الله ونعم الوكيل، يلا روح. حسبي الله ونعم الوكيل، روحي. يلا. حسبي الله ونعم الوكيل، روحي، اذهبي اذهبي. اسمع جيب. يا كوكو يدهم فيا، كوكو يدهم فيا، كوكو يدهم فيا، كوكو يدهم فيا، صح كوكو بيلي، كوكو كوكو بيلي بيلي كوكو. جيطا يا اخو، شكون هادي؟ اسلام. ايش في هذه؟ جيبها. السحورة دي. جيبها. ما يتلعب صح، ما يتلعب يا اخو. أوه. وجا رؤوف بالقاسمي، رؤوف بالقاسمي. السلام عليكم خوتنا العزاز، يا اخو، ça va عليكم؟ الجي بها رؤوف خوتنا. بالقاسمي، رؤوف السلام ورحمة الله. بالقاسمي. والله راه كيف غير طلعت غير ما كانش نسى خوتي يا اخرين. ايوا شو على حميدو. كاين وحده شيلا راهي في الطواليت. آه. ايوا هاك شو على حميدو، واش معناتها؟ زعما واش معناتها ما كنتش ننسى رؤوف؟ ريك. وعليك حميد، زعما ما كانش نسى. أيوه. زعما حميد ونطلعوا منار. ايوا ما تحشمش انت رؤوف. ها شوف شو يهضروا يا اخو. أيوا. هاك شوف شو يهضروا يا اخو. اه يا حميدو ما حسب لكش زعما تكون. خسارة عليك يا اخو، والله خسارة عليك. ما فتحوا جولة، رؤوف عنده تكبيس، رؤوف زعيم واخوه اسطورة. جو لا عندي الداعمين دوكا، انا ولاو عندي الاباء يا اخو. شيكو وين فيك بنتلي. الآباء؟ بنتلي ابو رؤوف. ما كان والو، ما كان والو يا مخوده. بالزبط. اه خاطنا تكبيس نار آه، نار. يهودا. باب ونجيب رؤوف من لبناني. مريض حبيبي، مريض يا كيما اخو. شباب حبيبي. بابا مليح رؤوف. ايوه علاش يهضر معك؟ صافا حبيبي. بالرجل انتيك. لماذا يتكلم معك هكذا؟ أيوة. الشيطان اللي في راسي هذاك الشيطان، فاهم؟ هاوليك مهدي مكابريس. رؤوف العزيز، طيب خاوتنا بين ولا باش تحكمونا رؤوف، طيب خاوتنا بين ولا باش تحكمونا رؤوف. رؤوف. بري زعامة غير الماتريال عندهم. خويا حميدو العزيز. لي تي ماكس الماتريال كاع حطا كاع حطا الايدان باك بوتشا مارتينا، يلبسوا غير الكريفه. صح صح يا الله صح. عندهم غير المارتينا. تلقوني الكونت جوال 5 4:30 تلقوني. اول 5 كنا راقد العزيز، نرجع نبقى اليوم العرس. غدوه ماشي دوك. بعثوا لي طوموبيل. هاي واحد من القوة. صحتك حبيبي، تاكل خويا حميدو العزيز. ايوا ما يعطوك العزيز حميدو. واش تاكل؟ حميدو ما يعطوك العزيز. كريبوني بالدجاج. gardez la monnaie في ال porte-monnaie، ما يعطوك العزيز حميدو. ايوا انا كنت على العزيز. انا كنت على العزيز. يا حبيبي. ايش معناتها العزيز؟ تحدوا تحدوا تحدوا. ايش معناتها العزيز؟ راه كملنا كملنا، ايش معناتها العزيز؟ ماشي شبيه ماشي راك معايا انت ولا contraire؟ راني مع الجولة انا يا اخوي، مع الجولة. انت مريض يا اخو، انت عدوي دوكاتي خلاص جولة. خلينا نهبلوه شوية يا. حميد والعزيز، حميد اكتب لي حميد والعزيز يا اخي. يا خوتنا الدوب، فتحوا الدوب، عندنا شوية ما كنتش ترضوا يا خوتنا. اذا نبغي العزيز. انا ثاني فري واش العزيز. خوتنا فاهم؟ نسيتو؟ فاهم. طبتوها الدوب ما فتحتوها. انا ثاني فري العزيز يا هذه. جيناكم صوت طاغة كوكو. سيرو عندنا في راس. تحياتي لكوكو العزيز الزوالي، بعث لي في الغد فري زاين كوكو vagabond العزيز. même رؤوف قديم جماعة كوكو عشوائي. قديم راه. les anciens رؤوف. اه les anciens، احنا يا اخي، احنا القلعة القديمة العزيز. bien sûr، ça fait plaisir ولاد بلادي. وليد بلادي يا اخو، الفخر. لا لا، ما راني تقولوش فاخر قايم يا اخو، ما كي يكذب، ما تقولوش قايم. لا، العزيز رؤوف بصح بكري قصير راح جاي طبعا. مانيش حبيت نطلع على مشكل، بصح normal، لاني فرحان انا يا اخو، عادي. العزيز، انا شوف الفيديو اللي تشهر به رؤوف، نقول لك الفيديو اللي تشهر به رؤوف، السيد كي جا قال له dédicace ناس بويره وباسو، قال لهم يا خوتي باسني ولا غير باسني. نستيف نستيف. انا سطيف، قال لهم خوتي ولا غير باسني يا خو. باسني يا باسني قال لهم. توبه شويه. هذاك. توبه شويه. هو ما توسوسناش. بصح ما مسير هذاك العزيز يا اخو، ما مسير هذاك العزيز يا اخو. باسك بوسه ماشي تاع normal. العزيز كيما حميدو يا اخو العزيز. ايا حميدو يا اخو، من قبل انت تاكل يا اخو، مازال ما كملتش، دير publicité منك شعرت. اه كملت، هذا وين كملت. سليم. انا عشوائي نشوفو jamais ياكل كيما les acteurs خاوتنا، كيما les films تاع صح، jamais كلا شرب والو، كيما les films فون دام هذوك ما ياكلوا ما يشربوا، نهار كانوا يضربوا كش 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 ديالي لي با هكذا نقعدوا شويه. يا اخو يا اخو، نحكي لك واحد الحكايه. آه. واحد السيد يا اخو، شكون ما ياكل كيما حميدو، ياكل يخرى، حاشاكم حاشا السامع، كل ما ياكل يخرى، كل ما ياكل يخرى. تهبط له direct. وشنو؟ تهبط له direct شغل من هنا لتحت. ايوا صحيح. شغل. البيتزيريا كلا بزاف، كلا بزاف، كلا بزاف، ملي خرج من البيتزيريا وهو يخرى طريق complet حتى الطريق. بعد جا واحد سقساه، قال له يا اخو ما كاش هكا بلاصة ناكلو فيها بيتزا ولا؟ قال له تبع الخرا تلقاها. ما جاي حبه علول الليل. هذا لو كان راح. انا خالي يا اخو، شغل يبغاك خالك اللي يحكيهم لك. نحكوا حكاية ترى، درت رأى نحكوا حكايه. تعرفني بواحد خالي، انا ما عنديش نكتة يا اخو، ما عنديش نكته. اه عندك راه مبني عندك، راه يطلق شروحك شوية راه. والله ما عندي، مانيش مخبي اليوم يا أخو، ما بزاف راه في تواضع شويه، راه تواضع. ما وجدتش يا اخو، ما وجدتش، ما وجدتش. روح حميد وانت. اسمع حميد. بالله نكتب لي يا اخو، نقراهم خاوتنا، فاهم اليوم. ها دالك. هذه جبتها حميد. مني والدور. روح. قال لك واحد احكي لنا النهار. نكته، هاوليك حميد ويحكي لنا نكتة يا اخو. قال لك واحد النهار هذه شيخه سقسات التلميذ تاعها، قالت له اعطيني حاجة تبدا بالبو مشى في المو. قال لها باخير، قالت لها لا بطا، بصح عجبني تخمامك. قالت لها اعطيني حاجة تطير في السما. قال لها طائره. قالت لها لا طائر، بصح عجبني تخمامك. قال لها الشيخه معليش انا نسقسيك؟ قالت له هو. يكمل ما تضحك. قال لها حاجة تبدا بالزو يبغوها كاع نفس. قالت لها بالله فم وخرج عليا. قال لها لا الزواج، بصح عجبني تخمام. بهلول، هذيك هذه من طربة كنا نقراو عليك مني سلام يا طاب اجدادي. يوه، قديمة يا اخو، شريت لها خرج عليا، روح لي ادي طلاصه وروح نفضها يا قديمه، شريت لها طلاصه. هذه ايامات. شريت لها طلاصه يا طلاصه في الحياة طب. لا. شو؟ لا، ايامات هذيك اللي يحموا الباب ديال الهجرة. الامريكاني تحركوا. روح كنا وحده، كنا وحده مهدي، روح. انا عندي حكايتي قاعد تطيح يا اخو، ما نتنحش من ضيق. معليش، روح روح. حكايتي قاعد تطيح يا اخو، ويتنحشم صوتوني، انا صوتوني، عندي حكايتي قاعد تطيح يا اخو، صوتوني. احكي احكي، روح احكي وحدك. بصح علاش يطلق؟ انت راه احكي لنا وحده non censurée. ما عنديش، انا ما عنديش نكت يا اخو، ما عرف نكتب، ما عرف نكتب النكتة قبل ما نطلع، فاهم؟ اليوم طلعت direct يا اخو، ما والله يا كتبتش رؤوف نكتة. عندي حكايتي قاعد يطلع تطيح وين؟ بس انا حاب نتربى باش ما نزيدش نطيح. عندي حكايتي قاعد تطيح. ملاح. حكايتي قاعد بصح تموت بالضحك، كرشك تخراها تشدها. عندي حكايتي قاعد تضحك. ملاح. ما نقدرش نحكي لك. خراك يا أنا مسي. حبيت نحبس ولا ما بالك. عنديش انا يا اخو، ما عنديش. احكي لنا انت عشوائي يا استاذ. اه خاوتنا، لا لا، خلينا نديرو capture، نقعد انا نشدو لي فطياح من هنا ليخ les sounds من هنا. انا بعت شقفت كاع البلايك في داري المرض. احكي. اه، حاب تستعقل ماديك، حاب تستعقل. bien sûr يا اخو، خلاص عندي 30 سنة حبيبي، ديسمبر ندير 30، قعدوا لي شهرين ندير 30 يا 30 non. نهار 30 البارح. يا اخو، خطره واحد السيد يا هذه فيها اخو. طيح يا اخو، تضحك هكذا عارف بلي فيها طيح يا اخو، باين. لا، شوية شويه. شوية شويه، ماشي تاع الصح، شوية ماشي طيح بزاف. يا اخو، خطره واحد السيد jamais كلا، فاهم؟ كان 30 سنة jamais كلا. هيا كي décida ياكل، راح كلا بقرة complet هكا، لا جديد. من بعد حسيت له عينها في ما حبش تخرج ولا شنو؟ لا لا، عينها حسيت له في الثقبه تاع اه، ما حبش تخرج. عينها صح. ومن بعد راح عند طبيب، قال له شوف طبيب، طبيب غير شافها له قال له: يا الهي ما ارى، كلمة ترى. بالو الليل ديك زعما sérieux، شنو زعما اختبار فجائي ولا شنو؟ لا لا، مليحة مليحة يا اخو، مليحه، تضحك، لا، مليحه. حميدو تما، حميدو ضحكاتك. رؤوف يغزل يا أخو، يغزل رؤوف يكفي ده، يكفي ده، زعما شغل هذيك. عنديش قول مليح. يغزل يا اخو، يضحك رؤوف، مشي زعما صاحبك شوي. العزيز العزيز. مهدي، عاود وحده، عاود وحده مهدي راه. اه وليد، انا معك في حومتك العزيز. قال لك واحد، قال لك واحد وين يجوز على حومه يسمع 69 68، راك تسمع فيديو صح ميدو عندك مع الغاشي خلاص. لا ميدو ما لا، بلاصة الريح. لا. وراك مريح. احكي لي، احكي لي ليا يا اخو، احكي لي ليا. انا داير ما نقدرش نحكي هكذا، لازم تسمعوني. اه، نديروا له كيما يقول لك ارسك حاجة ثم ارسل هذا براسك، لا وردول. ما نحبش نسكت يا حميد. قال لك واحد وين يجوز على حومه يسمع 68 68. ماذا؟ انا جايك تسمعنا ويسمع على حومه، واذا يجوز على باطمه يسمع 68 68. اليوم قال ولا غير نطلع نشوف شكاين، جات بالقضية انا اذا طلع في ال premier étage مازال يسمع 68 68، تطلع deuxième étage مازال يسمع 68 68، طلع troisième étage كاين سحين هكذا تقبه صغير هكذا ويحوس ومازال يسمع هذاك الصوت 68 8، راح طلع التقبه وين يقولوا عينو 69 69. والله. هيك هذه حكاية داخل الساعة، هذه حكاية الموت بالضحك يا ادخل تما. يا خا. مش احكي لي، حاب نستعقل مهدي. non بصح انا جاي وحده. تضربوا لي عينه ما قلت والو، تضربوا لي عينه ما طيحتش. الاخرين حكيتها، الاخرين ما هيا رؤوف. لو كان نحكي لك تاع الحمام تغلق ال live بالضحك. رحت على الحمام. اه خير. انا لاقي انا. ماكش ملاقي، ماكش ملاقي. هذا تاع الحمام، روح. انت انت. راك bien، راك bien. ما نقدرش تلقى روحك في تيك توك، راك فاهم؟ ما على باليش علاش يا بصراحة انت معروف هكذا، ما تقدرش تبدل شخصيتك، لازم في تيك توك كيما امريكا كيما من راه ما تقدرش تبدل شخصيتك. انت داير هكذا. بصح ما على باليش يا اخو. ما كاينش، ما على بالكش راه لازم بصح تيك توك c'est pas la même chose يا اخو، ما نبيش علاش. كيف كيف كيف، الناس كاع كيف كيف على رؤوف، اللي من هيك اللي كيف منا كيف كيف، ما تقدرش تبدل. على بالي، على بالي. هيا وحده تما. ها رحت انا في حومته يا اخو. اي وحده وما نزيدش. وليد حومتنا اخوي، وليد حومتنا حميد والعزيز. ها. انا معاه في الحومه هكذا، انا معك في الحومه يا اخو. واه. ما خوتنا، خلينا الاخرين فيهم سبان يا اخو، والله عندي حكاية الاخرين تاع السير سبان. تاع الحمام، تاع الحمام. لا، تاع السبان خلينا والله. تاع الحمام. خلينا حبيبي معكم نديرو ال problème c'est هذوك اللي يضحكوا، فاهم؟ ايش يديرو capture، كون يديرو capture نحكي يقعدوا لي انايا. وكي قلت هكذا كيف غدوة. capture بغيت نحشم يا. كاع يريكورديو. والله ويت نحب نشوف روحي نطيح يا. قول. خلوه يحكي. لا لا، مانيش حايب، انا مانيش روح. حايب. روح روح تاع الحمام، روح. خلينا حميد ولا غادي يديروا capture، طيح سبان، خلينا يا تلحقوا la famille، تلحقوا اسمه. بغيت نحشم نطيح يا والله. خلينا احكوا انتوما، نتفكر شوية هنا. رؤوف وحده ثم. فتفكر ما شويه. عنديش انا والله. رؤوف. خاطيني نكت يا اخو، ماشي فكاهي هنايا، والله ما عندي نكت يا اخو. مو بصح كنا مريحين في الحومه هكذا نقصروا، تحكي حكايه. والله ما نحكي حكايه انا. معليش. نسمع يا نلعبوا أخو. الغاز، نلعبوا الغاز، يعطيكم فلوس يا اخو. لا خلاص خلاص، الالغاز هي مسبان ديالي. لا، راه. يا اخو هذا اشرار يا اخو تاع 95، 94، 93، اشرار يا اخو، ما افكار قاع تؤدي الى السجن يا اخو. روح وحده ثم، روح. لا خلاص، بدل بدل كاع سوشي، خلينا براسكم، احكونا انتم، اللي نسمع اليوم، انا حاب نسمع انا. كيف نشوف صح. اخو جيب لنا دي جي طامات الله. اصبر شو. خاطر انا نهبط خاطر. ميرسي هالا، c'est gentil هالا، لا دعمتني هالا. اخو. خاوتنا تلاقينا. رؤوف ومن بعد قال اخي رؤوف، سلم على اخوك، سلم على اخوك رؤوف. يبلغ حبيبي. يا مهدي. اه. هلا يا اخو، هالو قال لي عليها واحد السيد يا اخو، dédicace ليه يوسف، ربي يحفظه. عجباته ماشي فتحه جوجيطا شويه. سمعتني يا اخو، سمعتني؟ جوجيطا ماهيش فتحه. اه سمعتني مهدي؟ مش قلت لك. قلت. هلا هلا، انتيك هي انتيك. اه. ام يطيحوا لها مسكينه، قال لك راهي فيديو ويا اخو ماش تقدر تفتح لي live، ام يطيحوا لها كاع تاعنا. بصح. اه. بصح. مهدي. ما يسمعوناش يا اخو، انا ما شويت لك لوجه شويه. خوتنا ربي يحفظكم، الا لاكم تشوفوا فيا هنايا ولا انا ما يسمعوا يا اخو. لا طفله، لا طفله، راهم يروحوا يطيحوا لها في les commentaires، زعما هي باش تعاود ويماها تشوف، ومن بعد يماها قالت لها ما تزيديش تفتحي لي live وكذا، وصراو لها مشاكل وهي باباها ميت. خاوتنا على وجه ربي ما تزيدوش تسبوا في les commentaires تاعها، هذا ما كان. تحبوا تسبوا عندي سكتي خويا. تحبوا سبوا عندي انا، سبوا عندي normal، بصح. هلا افتحي افتحي invitation، افتحي ال live وروحي هلا. افتحي. ايه. افتحي. تفتح live وتجي نهضروا معاها وما كان والو ان شاء الله. بسمة. هلا هادي تشبه هلا هادي تشبه وحده قسنطينيه نعرفها، تكون في ليون، بيبيشا ولا بيشرا ولا اسمها، تشبه لها فوتوكوبي.